حب لا أنا بإنسانيتي التي تتعزى بأفكاري، إذ شهدت العدل مشنوقاً أتلظى به كلهيبي. حب لا أنا بالمظلومين يساقون للذبح كأغنام، أضاحي يقدمون على مذبح الفقر الكئيب. كوارث حلت بأهلنا وما زلنا نراوغ رأياً، أنكسر قيداً أم نبقي قرار القيصر الغضيب؟ فالشرق منقسم أصم أبكم متهافت متقطع، والوحدة أضحت تراثاً إذ فشلنا في الكروب. إلى متى يمتطي الأغراب ظهر اغترابنا؟ حتى الزلازل فرقتنا واحتدمنا في الحروب. زلزال قرن شرذم المقهور وابتلاه توجعاً، أب يبكي أولاده وما من سامع أو مجيب. طفلة ولدت بعتم الموت وأخرى تباعدت، وأم تهب الحياة وتسلم الروح دون رقيب. قلبي عليك يا وطني بلوم المصائب منشغل، وعالم أبدى تبجحاً منتفضاً لنصرة الغريب. توالى الكون يسعف من يصطف شراسة، فذاك زيد وذاك علي هكذا قسمني قريبي. كيف انتهى الموت بالإنسان طيناً وماساً؟ هم الماس ونحن الطين، قد اكتفينا بالنصيب. أي ذنب لأطفال الحصار تحت الردم قضوا؟ عيون الغبن ترقبهم وتكتفي برفع النحيب. أترى الله خلقنا نصف بشر بنصف رحم، أم نحن من طوى حياتنا وشبابنا الرطيب؟ شهباء والعاصي وكل جزء منكم كرامتي، ألم نشدو من الشام لبغداد وطن الحبيب؟